شو بدك تلاقي؟ بدي الاقيها لهيدي اللي ابعث لك اياها. الميكرو. يلا تفضل. ليك تفضل تفضل. تويتر حاطين، طلع عم بتصور؟ حاطين quote tweet: شخص انصدمت من صوته انه حلو لما بيغني. كتبت لهم زوبيان سعدي. عم تمزحي؟ لانه فعلا صوتك مش بجنن، صوتك ما بعرف، بركي معين شريف لازم يسمعك قريبا. ضروري. يلا.